السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم نفتح معكم التفحيحه اللي درتها في زمان الكورونا. ملي جات الكورونا هذه هي التفحيحه الوحيدة اللي درتها وما حبتش تتعمر لي، وكما نقولوا تورطت معاها. المهم راها عندها presque عامين، يعني ملي جات الكورونا درتها، يعني يامات ورا الكورونا، وكنت نخبي فيها ملي ذاك يطيح في يدي كاش ما طاح في يدي نخبي فيها. علاه ما درتش شغل درتها وصغيره يعني، وطولت باش كيما نقولوا قدرت نحط فيها. حبست الخدمة، كنت عارفه الظروف تاع الكورونا، واش صرا وكذا، ما كاش الخدمة. المهم هذه هي التحيحه تاعنا اللي درناها، اللي كان مكتوب اللي كان ما عليه فيه بركة. المهم غير الصحة والعافية، وانتم ثاني كنتمنى لكم تكونوا كامل بخير في هذا الوقت الصعيب اللي رانا عايشينه. نتمنى كامل تكونوا لاباس بصحة جيدة وتكونوا مهنيين، وان شاء الله نفوتوا هذه الاوقات الصعبة ونفوتوها ونشوفوا الافراح. bon انا درت القرعة تاع la laque، كي جيت نحلها جاتني صعيبة بزاف، موالفه ندير قرعه واحدة اخرين normal، هذه المرة جاتني صعيبة بزاف، قعدت غير نواسي فيها خفت تجرحني، جاتني صعيبة مش عارفه علاه. المهم هنايا كما كتشوفوها بدا يبان الخير. كي نفرغهم كامل راني نحسبهم ونقول لكم شحال. لا علينا، في التصوير راه تعاون فيا الاخت تاعي، وانايا راني نجبد في الاخر. قطعت في الفيديو كي كنت نفتح فيها بالموس خاطرش عذبتني، فهمتوا كيف ما لقيتش كيف نحلها، حتى واسيتها في الارض والاخر باش حليتها. راني نجبد غير بالعقل خاطرش تجرح، اذا درتو كيما هكا قاع غير ما كلات، كيما نقولوا تريسكيو برواحكم، لازم تحلوا مليح وتدخلوا يديكم صباعتكم غير بالعقل خاطرش تجرح. كنت تشوفوا كيفاش كنت نحس بيها، يعني هذاك الحديد بزاف مواسي كيما نقولوا حاد يجرح. المهم هنايا بدا الدراهم اللي كاينين، وانايا راني متمنيه يفوتوا لي المليون. دوكا كي نحسبهم ونقول لكم شحال. على كل حال اليوم نعرفوا شحال رانا دايرين، شحال فيهم. هذه هي، شوفوا كيفاش كانوا يحصلوا لي الدراهم، راكم تشوفوا هاهم كي حصلوا الدراهم حصين، ما حبتش كاع تتحل. البنات انا نشجعكم بزاف على الطريقة تاع التشحيحه، تلقاوها surtout اللي يجهزوا ولا اللي عندها في بالها مشروع، ولا اللي حابة تشري ذهب، ولا اللي حابة كيما نقولوا تجهز، ولا اللي حابة برك كيما نقولوا تخبي تشري صوالح واحد اخرين. تعاونكم بزاف، ولازم تكونوا صبارين، يعني لازم تصبروا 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 على الدراهم. اذا ما صبرتوش راكم ما ديروا والو، ما لا لازم تصبروا. انايا من ال côté تاع الدراهم كي نوي نخبي نصبر، ما يغوينيش كاع الشيطان والو، نصبر مليح مليح. Normalement هنايا خلاص، دوكا جا وقت الحساب ولا وقت الزردة. Voilà شوفوا كي تكوني تحلي فيها وتشوفي ديك الدراهم تجيك واحد الفرحة، واحد الشعور تاع الانتصار. دابا شحال تفرحوا. Voilà رانا نحسبوا فيهم. على كل حال انا على بالي برك دوك نخليها لكم كيما نقولوا ندير لكم ال suspense. ما كاين الباقي اكثر من الصرف. اذا هذا هو المبلغ تاعنا، مع الاسف خرج لي 945.